انا راجلي سحرته بقديه، بنظافتي في داري وفي روحي، بربيتي في اولادي، باحترامه. كي يدخل الدار يلقى حاجة كل يوم جديدة متغيره، كل يوم نعمل له vue مزيان، كل يوم انا داري تشبه لي داري تابلو كيفي انا. هذيك علاش قلت لك يا اكون يا لا اكون. هذا هو السحر الحقيقي اللي ما ينجمش يبعد عليا، وانا نحب. معناتها انت سحرته سحر طبيعي؟ سحر طبيعي رباني، لا من عند ربي. ها بنيتي، يتنحى اليوم السحر وغدوه باش نلقى يرجع بقابل احسن ولا لولو. وانا لبنى راني يا نعيشوا couple محلينا، كل يوم على حب جديد وكل يوم على خاطر جديد. يبليش بيه انا 27 سنة وهذاك علولو حبي انا. سلام حبيباتي، مساء النور، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، كامل بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم جيتكم ب vlog جديد، راني ما طولتش الغيبة عليكم. Bon، قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش تخليوا لي like للفيديو، j'aime، وتخليوا لي تعليق كما خليتوا لي المرة اللي فاتت. نشكركم بزاف بزاف على تعليقاتكم الجميلة، وكما قلت لكم تعليقاتكم ديما هي اللي تحفزني. قلت لكم وما تنساوش ال partage. Voilà، هنا كما راكم تشوفوا بديت نهاري معاكم يا حبيباتي. كنت كما تعرفوني ديما انا نصرف في الليل، يعني نخرج انا والزوج في الليل نروحو نصرفو. شاركت معكم كما احنا لل supérette، انا نقضي من ال supérette، هي حقيقة نقضي من supérette شعبان، mais كي حلت هذه supérette جديدة تاع بن مصطفى حبيت نروح لها وعجبتني، يعني كيف كيف نفس الاسعار. Voilà، ما عندهم واحد l'appareil نفس كيما supérette تاع اللي كنت نقضي عليها ولا هذه جديدة. البنات عندهم l'appareil زعما تعرفي الاسعار تاع كل حاجة حبيتي تشريها. Voilà، يعني من الرخيص للغالي و l'essentiel، وثاني باش تعرفي الميزانية تاعك وين راكي تدوري. لا علينا حبيباتي، كما شفتوني اول حاجة بديت فيها في نهاري اللي كيما ديما معودتكم وكيما مالفين تشوفوا ديما les stories تاعي في الانستغرام، اول حاجة نبدا بها بعد ما نصلي بعد ما نغسل وجهي ونصلي البنات، اول حاجة هي لم فراشي. عندي فراشي لازمو يتهز. Voilà البنات، نبدا اول حاجة نبدا في chambre تي، نفرزها نسيقها باه نروح للكوزينه. كيما شفتوني البنات الفيديو راهو سبقني، ما كنتش برك شاركت معكم التسياق باش ما يجيش الفيديو طويل، يعني انا صورته ومن بعد نحيت، قلت الفيديو جاء قريب فيه ساعة. L'essentiel حبيباتي، وهذا النهار كان النهار البرد ومنو وش نقول لكم يا البنات، قلت ندير العدس. انا الزوج تاعي ما يحبش العيش، درت العدس، وهاد العدس شريته كنت صرفته، يعني شريته بنهار، يهبل يا البنات، طاب زبدة كيما راكم تشوفوا. شوفوا هنا انا العدس تاعي غسلته الخطرة الاولى بالماء سخون وسيحته، وزدت عاودت حطيت له الماء سخون وخليته واحد نص ساعة تنفخ، ومن بعد نحاكمو هكذا نقشرو كيما شفتوني تنفصل القشرة على الحبة تاع العدس، نعاود نزيد نشلو مرة اخرى ونلوحو يطيب، زعما يصفى الماء تاعو البنات، خاطرش خاطر لو كان الماء العدس تاعنا كان لونه قهوي. Voilà، باش يجيكم العدس تاعكم كي يطيب يجي احمر، ما يجيش هذاك القهوي تحسوه كحل. كيما شفتوني العدس تاعي ما نديرلو لا البصله لا حتى حاجة، ندير غير الثوم، هذا ما كان ثوم وزروديه، ملح، فلفل كحل، شوية تاع كزبر، فلفل احمر حار وحلو، وطماطم تاع la boîte. هذا ما كان يا حبيباتي، يجي يهبل، لا الدجاج لا اللحم، الا كان الدجاج واللحم يجيكم عسل يقطر. كيما شفتوني حطيتهم يتقلاو غير شوية، ومن بعد زدت هذاك العدس. حبيباتي سمحوا لي الفيديو فاتني، زدت العدس نخليهم يتقلاو bien. بعد ما تقلاو bien رحت مرقت. Voilà، كيما شفتوني مرقت، يعني هنا normalement مازال ما مرقتش. Voilà، هنا راني حنمرق، نخليوه يتقلى هذاك العدس مع الثوم وفهمتوا، ناقصوا الغاز وخليوهم يتقلاو بعقلهم، يجيكم يا البنات واحد العدس يسخف يسخف. كيما شفتوني مرقت ونسكر على الكوكوط ونقص الغاز وخليه يطيب، يعني ثم اصلا هاد العدس هايل. يعني même pas ما داش، يعني كي سكرت ال cocotte même pas ربع ساعة ما داهاش. ما جيت يعني نخلط الكسرة، نوجد الكسرة، كان العدس طايب. voilà البنات، كيما تشوفوا انا الكسرة تاعي ندير عيني ميزاني، ما عنديش زعما مقادير معينه. شتوني درت هذا دقيق تاع عمور يسخف يا البنات، ولا تشوفوا في الفطير ولا في الرقاق كما نقولوا، ولا المطاوي، يا ويتي يا ما شاء الله. كما شفتوني وقلت لكم الكسرة تاعي ندير عيني ميزاني. درت الملح، زيت، شوية خميره تاع الكاطو، شوية خميره تاع الخبز والسكر، ونعجنهم كامل بالماء دافي، نعجنها مليح مليح ونخليها تريح. وهنا رحت ندير في ال flan. الزوج تاعي كان طلب مني ال flan، عنده يومين ويقول لي ديري لي ال flan، وما كاش كان عندنا ال flan، يعني كي رحنا صرفنا شريت ال flan. voilà هاكم كيما راكم تشوفوا حبيباتي العدس تاعي جا ما شاء الله. شوفوا مع البرد هذا واش نقول لكم، هذا واش يليق. زدت له هذاك القرن تاع الفلفل، الله الله واش نحكي لكم. هنا راني طيب في الكراميل تاع ال flan. bon هناني حليت عليها الكوكوط، خليتوها هكذا كشغل يتجمر شوية وطفيت عليه، ماشي بزاف. وهنا راني نحل في الكسرة تاعي حبيباتي كيما راكم تشوفوا. والله الكسرة هذه تجي gâteau gâteau يا البنات، شنو يبسوها شوية، فهمتوا؟ وما تكثروش الخميره تاع الخبز. voilà يا حبوباتي، قولوا لي نتوما واش راكم ديروا، واش راكم مع البرد، كاش نو كاش ثلج. حنا الحمد لله هاد الشهر راهي النو راهي تصب، الامطار تصب ما شاء الله. هنا كيف تشوفوا حطيت الطاجين تاعي سخن، ومن بعد حطيت الكسرة. voilà حبيباتي، قولوا لي نتوما واش راكم ديروا، واش راكم ثاني حابين نحط لكم في القناة، روتينات ولا وصفات. اقترحوا عليا نتوما واش نزيد نحط لكم في la chaîne يا البنات، des fois هكذا تتلف لي. voilà البنات، هنا كانت شوية تحرقت لي الكسرة من هذيك الجهة، mais معليش عادي، يعني ما تحرقتش، حمارت بزيادة. voilà mais جات كاطو، راكم شفتوها كي زيتها بعد تكسرت. خليكم مع الفيديو حبيباتي، وما تنسوش ديروا لي like للفيديو وتشتركوا في القناة اللي مازالت ما اشتركتش. voilà هنا رحت نحط في الطابله عادي يعني البنات. هاد النهار ما كنتش درت سلطة البنات، ما حبيتش نحط، حسيت البرد وسلطة حسيتها باردة. على بالي ما درتش سلطة، كنت يعني طيبت غير العدس وحده مع الكسرة. هذا ما كان. انا برك لي ناكل الكسرة، الزوج تاعي ما ياكلهاش، يحب ياكل الخبز. هذا ما كان يا حبيباتي. وكملت يعني كنت كملت ال flan تاعي خبيته هنا برك، ما شاركتوش معكم باش ما نبقاوش نصوتيو بزاف. ال flan عادي كيما درت نص لتر حليب، حطيت ال flan تاعي كلش بارد في بارد ال flan، وزدت 3 مغارف سكر وبديت نخلط عادي. لما مو كل تعرفوا ديروا ال flan. ومن بعد نشوف نهز نتاستي، نهز شوية هكذا بال fouet ولا، ونحط فوق ال potager ونمس الى نخليه مثلا ثانية، الى جمد معناها نحبس له، ولا مازال c'est bon، والى مازال نزيد له الطياب. كما تشوفوا حبيباتي بعد ما تغدينا الحمد لله، غسلت الماعن، سيقت الكوزينة. شوفوا البنات الجو ما شاء الله ما شاء الله. كيفاش شفتوا كنت حله الطاقة وطلقت لكم ال rideau باش تشوفوا اهل البرود. الله الله الله، الناس مدفيه ديارها وانا نحل حاله نحب نشوفوا، نموت على الجو، الدنيا مسحبه والنو، وتعودي هكذا حله الطاقة وهذاك ال rideau، الله الله يروح هنا ولا هي. واش نقول لكم، نحن نحس واحد الشعور، نعرف الى كل كامل تحبوه ولا غير انا. لا علينا حبيبتي. وهنا في الليل كنت حطيت هذاك ال flan ودرت شوية banane. المهم درت سهره هكذا، يعني حاجة خفيفة، dessert ديسرنا به. الجود من موجود يا حبيباتي. المهم نخلقوا، قلت لكم ديما نخلقوا السعادة. السعادة ما تجيكش برك، اخلقي انت، حاولي انت تخلقي السعادة في دارك، توفري هذاك الجو الجميل انت ووليداتك ولا انت والزوج تاعك. البنات ما تخلوش روحكم في الاكتئاب ولا تعشاو ترقدوا، حاولوا لشتت ما كانش بأبسط الحوايج فرحي روحك وفرحي ولادك وفرحي راجلك. l'essentiel حبيباتي، ان شاء الله تكونوا عجبتكم الفيديو تاع اليوم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.